همین هم یاوسو تایه. بقول لك يا خايب ولا نتفرج على الفاضي، طول ما احنا بنتفرج على الفاضي. تعال هون، تعال هون. ماما. من فوق، من فوق، يلا من فوق عم يوصوا. ما علينا، ما علينا، عم يوصوا عليهم. من فوق عم يوصوا هيك. هيك عم يوصوا هيك. شفتهم خطاطة راحت هيك. وقفتنا هون على الضوء خطر، اطلعوا لشوي على العتمة. صور، صور عليه، صور هلا بضربه، صور عليه. صور لفوق لهون على هذيك اخر برندة، على هذيك. واحد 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 واحد. وين واقفين هون؟ لا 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 لا، هن عم يضربوا لهون، عم يضربوا عليهم، عم يصوروهم. طلع البناية صور، طلع البناية صور، لك طلع، طلع من البناية صور من عنده. اخوي من هذا اللي فوق، تعال فوق. مشي، تعالوا. تعرف البناية يا اخوي؟ تعرف مين هذا عم يطلع؟ ما بعرف مين هذا. ما بتعرف مين عم يطلع؟ لك هو عم يصور، عم يقول طلع صوره من فوق، من عنده من فوق ببين الجيش كله. ما راح يبين شيء. شو شو؟ كويس، خليك هنيك. شباب، عند السيارة، عند السيارة، روح عند السيارة، عند السيارة. ابو محمد تعال هيك واحد، تعال. انا فيني رح اطلع عندك. تعال يا شباب تخبوا. شو بروح؟ يلا يلا ابراهيم، يلا يلا عليك. يلا. تعال اتفرجوا، اتفرجوا، اتفرجوا على اطلعوا، اطلعوا، اطلعوا. يلا مصطفى. يلا يا شباب، يلا يا شباب، دير بالك يا اخوي. لا لا، اطلع، اطلع لعنا، اطلع لعنا، ما لك مصلحة تضل. اخوي بيحكوا والله. لا لا لا. ما حرام هالمسيرة تفرق. ما حرام، لك حرام. ما صورت شيء. صورته لمية. ما صورت الجيش. ما مبين عتمة. ابوك بعته، والله ما عم تبعت شيء يا زلمة، بعته. عتمة، عتمة ما مبين، صورت الميت بس وصلوا. ما تبعته، ما تبعته على الجزيرة، ما بتصوروها. شو؟ شو بصراحة؟ عم يقوصوا علينا اولاد الدقرة. قتلوا واحد. انا بصيبة. بصيبة، بصيبة. الله اكبر. ثلاث طابيات هون، هون عم يقوصوا علينا من بنايات ومن تحت. والله قتلوا واحد اصاب راسه. لا لا شرفه. كيف شكله؟ هلا فرجيك. يلا بدك شيء؟ ماشي يلا.